السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهات الوليفة التدريبية. هذا الفيديو راح يكون تتمة للسلسلة البداية اللي حكينا عنها عن الريتيل كي بي اي. طبعا اليوم راح نحكي على شيء اسمه التوتال جروث أو الإضافة اللي ممكن أضيفها أنا لمنطقة إشرافية أو لعدة نقاط. طبعا نحن عندنا نوعين من النمو، نمو أفقي ونمو عمودي، وفي اختلاف كتير بين طريقتي النمو. بداية خلينا نحكي عن النمو الأفقي. لما بيكون أنا عندي مجموعة من النقاط، لفرضا عندي 3 نقاط A B C، هن بشهر 9 2016 كان مبيعاتهم على التوالي 10,000 10,000 10,000، فبالتالي هن مبيعاتهم الإجمالي عندي 30,000. مرقت سنة على استلامي هي المنطقة، وخلال هي السنة افتتحت نقطة إضافية، فبالتالي صار عندي بشهر 9 2017 4 نقاط A B C D. لفرضا انه هي المبيعات هي النقاط الاربعه شكلت مبيعاتها 40,000 ريال او 41,000. طبعا انا هون في عندي فرق 11,000 ريال، هذا يسمى توتال جروث او النمو الاجمالي. هذا التوتال جروث لما انا بشوف هيك رقم بيكون عندي سرور، بيكون عندي ثقة بنفسي انه انا فعلا حققت رقم بقيمة تقريبا 25 او 27% زيادة عن مبيعات السنة الماضية. ولكن نحن مثل ما بنعرف انه ريتيل از ديتيل، يعني مبيعات التجزئة في ادق التفاصيل. برجع بعيد، ريتيل از ديتيل، مبيعات التجزئة في ادق التفاصيل. انا لازم فوت وابحث اكثر بمبيعاتي حقيقة، وهذا الشيء اللي بدي اياه منك. لما انا بطلب منك انه انت شو ضفت على المنطقة، هل انت عملت جروث حقيقي ولا لا؟ رح تقول لي عامر كيف؟ رح اقول لك هون نحن لازم وقتها نبحث عن النمو العمودي. كيف يعني نمو عمودي؟ خليني اقول لك، أنا إذا برجع لمبيعات هي النقاط اللي شفناها اللي هي A B C بشهر 9 2016 كانت تبيع 10,000 10,000 10,000. لما بيجي بقارن إنه بشهر 9 2017 كانت تبيع هي النقاط أو صارت تبيع هي النقاط 7,000 7,000 7,000، والنقطة الرابعة عم تعمل 19,000. فمعناتها أنا هون عندي مبيعات 30,000 وهون عندي مبيعات 40,000. من الظاهر أنه أنا عامل جروث 11,000 أو 10,000، ولكن إذا بدخل حقيقة لحتى أشوف النقاط الموجودة فعليا السنة الماضية، باخد أول 3 نقاط من هون مع 3 نقاط اللي كانوا هن فعلا موجودين، وبعمل شيء اسمه LFL like for like، بلاقي أنه مبيعاتي نازلة بقيمة 9,000. كيف؟ ال3 نقاط هي الموجودة اللي هي A B C مبيعاتها 30,000. لما بيجي بشهر 9 2017 بلاقي انه مبيعات هي النقاط هي 21,000، فأنا حقيقة ما عملت جروث أبدا. أنا حقيقة بالعكس، المبيعات عندي نزلت 3,000 بكل نقطة بقيمة 9,000. فمعناتها لما بسألك أنا أعطيني ال LFL، بكون عم بسألك على النمو العمودي للنقاط، بكون عم بسألك عن مبيعات الفترة الماضية بنفس النقاط اللي كانت موجودة، بعيدا عن الإغلاقات، الافتتاحات، والنقاط الموقوفة مؤقتا. برجع بعيد، لما بسألك عن النمو العمودي أو عن ال LFL اللي هي like for like، بكون عم بسألك على مبيعات الفترة بنفس النقاط بعيدا عن الإغلاقات والافتتاحات والنقاط المغلقة مؤقتا. فمعناتها نحن تعلمنا شيء اسمه نمو أفقي اللي هو توتال جروث أو النمو الإجمالي، والLFL اللي هو لايك فور لايك اللي نحن بنسميه المقارنة بالمبيعات في نفس الشروط ونفس الإعطائيات. طبعا أنا بدي أفكر للحظة، أنا عامر أنت عطيتني حقيقة، ولكن أنا شو ممكن أعمل؟ يعني أنا عرفت أنه أنا عندي دروب باللايك فور لايك، فأنا شو ممكن أتصرف؟ بدي أقول لك، لما أنت بتلاحظ أنه في عندك هبوط بالLFL لازم مباشرة تتجه ل4 أمور. 1، تطوير النقطة بما يتضمن الشكل والمكان، يعني تغير شكل الكاونتر أو تغير مكان الكاونتر. 2، تطوير الموظف،
كان عندك موظف بأداء معين، فأنت بتغير الموظف لحتى ترفع من أداء هي النقطة، أو بتطور من الموظف أو بتحسن من أداء الموظف. 3 انك انت بتتطور المنتج. الشركة بتحاول على تطوير المنتج، انت بتسعى لتدخل منتجات جديدة حتى تقدر ترفع من مبيعات هي النقطة بحد ذاتها. و4 واخيرا اللي هن نحن بنسميه ستوك افشنسي، اللي هي دقة المنتج عندك او دقة المخزون، انه يكون عندك مخزون وبيقدر يلبي العميل في جميع الاوقات. هيك نحن بنكون حكينا على شيء اسمه توتال جروث اللي هو النمو الإجمالي، وعلى ال LFL اللي هي لايك فور لايك. وأنا بتمنى أنك تركز على اللايك فور لايك، لأنه هو حقيقة بيقيس قدرتك على أنك أنت تقدر تعمل جهد بهي النقاط بنفس الظروف أو بظروف أحسن. يعطيكم العافية، شكرا كتير لكم، وبتمنى أشوفكم بفيديو جديد من فيديوهات وليف التدريبي.